الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل
بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال